منتوج؟ شو ما فهمتوش؟ منتج منتج منتج. اهلا وسهلا فيك، اهلا وسهلا فيك، اهلا وسهلا فيك. أميرة والله ما عرفتك، شو عاملة بحالك؟ اسم الله عليك، شو عاملة؟ مغيرة look. جابر سلطان جوزي. اهلا استاذ منتوج، اهلا وسهلا فيك. مات المنتج يلي تدرجت عنده. درج مرتب والله استاذ، والله درج مرتب استاذ، كويس كويس، الله يعطيك العافية، الله يوفقك يا رب. veggie ولا؟ قصده vegetarian؟ يا vegetarian يا هلا عاملين خروف مكتف، هلا هيك ان شاء الله هيك بتاكل منه لقمة طيبة كثير. جوزي كثير بحب يمزح عن جد. خليني ادلك على الطاولة. اهلا وسهلا فيك. شو اخبار المكتب؟ demoiselle please. بلكي بتلعلعي لي شوي هي على رح تخنقني. شو بك جابر حبيبي؟ ما قلنا بلا نكت اليوم، ما لقيت تمزح غير مع مات المنتج. شو بك أميرة؟ ما حكينا شيء، عم نرحب بالافوكاتات تبعينك، بلا ملاحظاتك، بلا ما تنزعي مرقنا ونزع الفرحة، كله فوقاني تاني بيقلبوا بعدين. عجب فانتازية انت والمتعلمين تبعينك، بشرفي بفوت بشلحها بكفي لبسنا على كيفك يعني. لا فاضل ضلني ساكتة وما تشلح البدلة. ايه. وانا رح احط ولد. لوين راحت شو؟ ما بعرف، رايحة اشوف شو بها. ان شاء الله الف مبروك استاذ. اهلا بيك، اهلا شرفتنا. اهلا. أميرة بكي شي أمي؟ أميرة. إيه أمي. شو بكي؟ ماشي ماشي حبيبتي، يمكن أخذت برد بس ما في شي. طب اطلعي لشوف. لحظة بس لحظة. شو بكي؟ منيح اللي انقضت على هيك، عرس جناد اليوم بده ينحس قبيلة. حرام عليكي، ليكي ملا عرس، لك الله يخلي لي اياكي يا رب. وصلت الزفة، انزلي ماما روحي. ها هيجوا العرسان. برافو برافو برافو.